ماك بوك برو ام 2 هيفيدني كمستخدم عادي؟ طب لو مصمم جرافيك؟ طب لو بشتغل على برنامج مونتاج؟ طب لو انا طالب يستاهل ادفع المبلغ ده فيه؟ طب لو معايا ام 1 يستاهل تطويره واشتري الام 2؟ طب في مقاسات تاني غير ال 13 انش؟ كل الاسئله دي هجاوبكم عليها، بس تابعني لاخر الفيديو. اهلا بيكم، معاكم ميجو. جهاز الماك بوك برو ام 2 ال 13 انش جهاز بتصميم عصري وجديد كالعاده من ابل. التصميم ده واخد من تصاميم الماك القديمه، بس الجهاز شكله في ايدك قايم جدا وشيك، وده راجع طبعا لاسباب ان هو رفيع وسليم ووزنه خفيف، اللي بيكون وزنه كيلو و400 جرام، والجهاز كله مصنوع من الالومنيوم المعاد تدويره. وابعاد الجهاز بتكون 30.41 سنتيمتر عرض و21.24 سنتيمتر عمق و1.56 سنتيمتر ارتفاع. وحواف الجهاز ده بتكون رفيعة جدا وبتكون مقاسها حوالي 4.9 مللي، وده بيدي الشاشة مساحة أكبر للعرض من غير زيادة في حجم الجهاز. شاشة الجهاز بقى بتكون ريتنا بمقاس 13.3 بوصة، وده النسخة المتوفرة معايا حاليا. إنما طبعا في 14 و16 إنش، بس المعالج بتاعهم بيكون M2 برو و M2 ماكس. الشاشة دي بتكون بدقة 2560 في 1600 بكسل بتردد 120 هرتز، بكثافة بكسلات أكتر من 227 بكسل لكل بوصة واحدة، وده عشان يوصل لك صور شاربة قوي وصور حادة كده وألوان دقيقة تمتع عينك وانت بتتفرج. البرايتنس بتاع الشاشة بيوصل لحد 500 نتس، وللأسف الشاشة دي مش تاتش، وبتقدر تتحكم في قوة الإضاءة دي أو البرايتنس من حاجة اسمها التاتش بار اللي بتميز فئة البرو عن أي فئة للماك. بالمناسبة الاختراع ده جامد قوي يا جماعة بصراحة، هنتكلم عليه بعدين. وقوة الشاشة والبرايتنس بتاعها بتخليها واضحة في أي ظروف إضاءة، في الشمس بقى، بالليل، عندك كل ظروف الإضاءة الشاشة قادرة تديلك البرايتنس المطلوب بتاعك أو اللي أنت محتاجه. كمان الشاشة دي بتوفر لك ألوان حيوية ودقيقة من نوع البي 3، وبتتميز الشاشة دي بألوان ترو تون اللي بيكون فيها تقنية إنها تظبط اللون الأبيض تلقائي كده او لوحدها علشان بقى تتناسب مع الاضاءة حواليك، وده بيكون مريح لعينك انت اكتر. ننزل بقى تحت شوية للاختراع الاقرب لقلبي. طبعا الاختراع ده مش اختراع جديد، ده اختراع قديم، بس انا كمستخدم ويندوز يعني اما شفته بصراحة في الماك فعلا بيسهل حاجات كتير قوي. طبعا انا بتكلم على التاتش بار. التاتش بار اللي موجود في فئة البرو زي ما قلت لكم بيميز فئة البرو عن اي فئة تانية للماك بوك. بتكون الشاشة بتاعته اوليد متعددة اللمس، ده بالمناسبة يا جماعة مجرد سكرين. الشاشة دي بقى قادرة تتكيف مع اي ويب سايت او اي ابلكيشن او اي برنامج حتى انت بتستخدمه جوه الماك بوك. قادر انك لو فتحت سفاري مثلا تقترح عليك مواقع زي الفيسبوك او اي حاجه، دوست نيو تاب وعملت تاب جديده، تقدر تعلي الصوت وتوطيه في نفس الوقت اللي انت فاتح فيه التاب. تقدر تفتح يوتيوب وتجري الفيديو وترجعه تاني وتعلي الاضاءه وتوطيها وتخرج من التاب دي وتحط تاب تانية. حوارات بتعمل حاجات كتير قوي وانت ما لمستش الماوس بتاع الجهاز. تقدر كمان تستخدمها في المونتاج، لو انت بتعمل كات لفيديو بتحدد اول الفيديو من اخره من التاتش بار دي بمنتهى السلاسة. فيا جماعة استخداماتها رهيبة، وهي فعلا مهمة جدا في اللابتوب. انا من بعد ما جربتها وانا فعلا مش قادر استخدم اي لابتوب تاني ما فيهوش التاتش بار. نكمل وننزل تحت شوية ونروح للماجيك كيبورد، بس قبل ما نكمل ما تنساش اللايك والشير والسبسكرايب، الجمال بتوعك يا صديقي، بس بعد ما تخلص الفيديو وهتخرج من الفيديو دلوقتي. ونرجع تاني بقى نروح للماجيك كيبورد. الماجيك كيبورد دي من امتع الكيبوردات اللي انت ممكن تستخدمها في لابتوب، والله ما مجاملة في الماك بوك، بس فعلا لمستها مختلفة. تحس ان الزراير قريبة قوي كده لجسم الجهاز، تحس انها تاتش شوية، الكليكات بتاعتها سموز قوي. فانا اضمن لك ان انت هتاخد تجربة عمرك ما حسيت بيها من ناحية الكيبورد مع الماك بوك برو. بس هو الحقيقة انت لو جاي من ويندوز الوضع هيبقى مختلف خالص، لان في زراير موجودة هنا مش موجودة هناك. كمان الكيبورد دي فيها باك لايت، عشان لو انت مثلا بتستخدم اللاب في مكان ضلمه الباك لايت ده بيساعدك انك توصل للحروف بمنتهى السهوله. ننزل تحتها بقى شويه هنلاقي التراك باد، وبتكون حجمها كبير جدا، قادره ان هي توصلك لكل اطراف السكرين بتاعه اللاب من غير ما ترفع ايدك من على التاتش بتاع التراك باد. طبعا كالعاده ملمسها مختلف والكليكات بتاعتها مختلفه جدا وسموث برضو زي الكيبورد. الجزء بتاع الكيبورد ده من امتع الحاجات اللي موجوده في الماك بوك. وطبعا لسه في حاجات احنا ما وصلناش، في سبيكر، في تاتش اي دي، في متعه لسه. كمل الفيديو عشان تشارك معنا المتعه دي. وعشان ما اشوقكوش اكتر من كده، سماعات الجهاز من امتع الاصوات اللي ممكن تاخدها من لابتوب في حياتك من الماك بوك برو مش اير. البرو بيتميز بستيريو تحفه،
تحفة بصراحة. أنا هاحاول أشغّل ميوزك وأسمّعكم الصوت بتاع الماك بوك، طبعًا هو مش هيبقى أحسن حاجة بس أنا باحاول أوصّل لكم الصورة على قد ما أقدر. طبعًا زي ما سمعتوا كده الspeakers دول من نوع ستيريو، وبتدعم خاصية الدولبي أتموس عشان تزوّد تجربة الصوت بطريقة ممتعة أكتر، مع كمان إن هي بتدّيك خاصية special audio لتجربة استماع محيطية رهيبة، بتدّيك إحساس كده إن الصوت حواليك، ضرب جاي من اليمين أنت بتسمع الصوت جاي من اليمين، ضرب جاي من الشمال بتسمع الصوت جاي من الشمال. طبعًا الميزة دي موجودة في حاجات كتير زي الairpods بس مع نقاء الصوت هنا وكمان تدّيني الميزات دي طبعًا بتبقى حاجة مش طبيعية. من ناحية بقى مايكات الجهاز فهو بيكون فيه 3 مايكات، ده عشان يضمن لك تجربة وجودة صوت عالية جدًا، وأنت بقى بتتكلم في المكالمات، في الاجتماعات، والأحلى إن المايكات دي بجودة استوديو عشان لمّا تيجي تسجل الصوت للمكالمات أو recording أو أي حاجة، بتعزل الصوت اللي حواليك فيبقى صوتك أنت اللي واضح. وبمناسبة الاجتماعات اللابتوب فيه كاميرا بتكون بدقة 720 بكسل، وحصل تحسينات كده في معالجة الصور، ده طبعًا بيرجع بفضل معالج الM2 عشان طبعًا يوفر لك جودة صورة حلوة في الإضاءة المختلفة. والكاميرا فيها ميزة تعرف على الوجه عشان تضبط لك الإضاءة على وشك، طبعًا زي ما قلت لكم في أي ظروف للإضاءة. من ناحية الأمان بقى في الجهاز ده، الجهاز ده مزود بالتاتش اي دي مع زرار الباور، وبتقدر تستخدمه في ميزات الدفع بتاعت ابل باي وشريحة ابل تي 2 سكيورتي اللي بتكون مدمجة عشان توفر لك اداء وامان عالي جدا، وبيكون فيها معالج سكيور انكلامف وده اللي مسؤول عن تنظيم عمليات التاتش اي دي وكده، وبيخزن بيانات البصمة بشكل امن، وهو المسؤول ان هو يشفر كل حاجة على الجهاز ده عشان لا قدر الله لو الماك بوك اتسرق. وكل ده طبعا ما يخليناش نغفل عن اصلا الامان في نظام او اس للماك بوك اللي اصلا بيبقى فيه انظمه متطوره من حيث الامان زي فايل فولت اللي بيقدر يشفر كل حاجه على الهارد للجهاز ده، غير طبعا تحديثات ابل المستمره للماك عشان تحافظ لك على جهازك من الفيروسات اللي انت بتنزل مع اي برنامج بتعمله داونلود. من ناحيه بقى شاحن الجهاز فهو فيه سوكتين يو اس بي من نوع التايب سي، وفي واحد فيهم بتشحن منهم الجهاز عادي بالتايب سي، دول على الشمال. على اليمين بقى في سوكت واحد للسماعات. من ناحية رامات الجهاز بيوصل ل 24 جيجا رام، والمساحة الداخلية بتاعت الجهاز تقدر برضو توصل ل 2 تيرا، دول طبعا بتحددهم وانت بتشتري الجهاز. من ناحية بقى معالج الجهاز فالجهاز ده بيكون من نوع M2 اللي بيكون فيه 8 كور سي بي يو و10 كور جي بي يو، طبعا بيوفر لك أداء أسرع بنسبة 18% من ال M1، وسرعاته بتوصل ل 3.49 جيجا هرتز مقارنة طبعا ب 3.2 جيجا هرتز من ال M1. تعالى بقى اقول لك المقارنة ما بينهم بالتفصيل عشان تعرف تشتري ال M2 ولا ال M1. زي ما قلت لكم في الأداء العام ال M2 أسرع من ال M1 بحوالي 18%، ومن ناحية الجرافيكس لو انت شغال شغل جرافيكس ومونتاج بيكون أسرع 35%، وده طبعا رقم مش قليل. يعني الجهاز ده مناسب جدا للمونتاج والجرافيكس والألعاب التقيلة، وانك تقدر تعمل ريندر لفيديوهات على برامج مونتاج زي بريمير أو فاينل كات برو مثلا بسرعة حلوة جدا. يعني أداء الجهاز ده في برامج بقى المونتاج زي بريمير برو أو فاينل كات برو أسرع بشكل ملحوظ، لأن أداؤه بيكون أسرع حوالي 40% من ال M1، طبعا ده في مهام الجرافيك، وده بيكون لصالح ال M2 عشان ال M2 بيوصل لحد 24 جيجا رام، إنما ال M1 بيوصل لحد 16 جيجا رام بس. ال M2 جبار أوي يا جماعة، اقوى من الام 1 بصراحه. سرعته قادره توصل ل 15.8 تريليون عمليه في الثانيه، انما الام 1 بيقدر يوصل ل 11 تريليون عمليه في الثانيه بس، وده طبعا ما يقللش من امكانيات الام 1. 11 تريليون عمليه في الثانيه دي حاجه كبيره جدا طبعا. من ناحيه بقى بطاريه الجهاز فالام 2 بتستهلك طاقه اقل 20% عن الام 1، وده بيساعدك في انك تقعد وقت اطول على الماك بوك اللي بيخليك تقعد 20 ساعه تتفرج على فيديوهات و17 ساعة متواصلة تعمل سكرول وتقعد على السوشيال ميديا. هو أصلا 20 ساعة و17 ساعة ده رقم كبير جدا يعني، فيخليك تاخد الجهاز معاك في أي مكان أنت مش شايل هم الشاحن. نيجي بقى للسؤال المهم بعد المقارنة دي، مين اللي يستخدم الجهاز ده أو الجهاز ده مصمم لمين؟ هقول لك كل حاجة لوحدها. لو انت طالب الجهاز ده اداؤه سريع جدا في برامج التعليم والابحاث، بطاريته طبعا بتقعد 20 ساعه، فانت مش هتبقى شايل هم وانت رايح الجامعه او كده ان انت اللابتوب بيفصل منك. طبعا ليه مميزات كتير، وزنه خفيف سهل يتشال رفيع، تقدر تاخده معاك في كل حته لان وزنه حوالي بيكون كيلو ونص، حاجه هبل انت ماسكها في ايدك يعني. انما المحترفين بقى وبتوع المونتاج بقول لك ان الاداء الجهاز ده
قوي جدا وهيسد احتياجك قوي بسبب ال10 كور جي بي يو اللي محطوطين فيه، وانه بيدعم انك تقدر تعمل ريندر لفيديوهات 4K و8K بسلاسة جدا. والجهاز ده بيدعم تقنيات زي ميتال واوبن سي ال، طبعا دول بيساعدوا الجهاز في ان هو يسرع عملية الريندر قوي. من ناحية بقى رأيي الشخصي، فالجهاز ده موجه اكتر للناس بتوع الجرافيكس، الا في حالة واحدة، لو انت طالب والجامعة بتاعتك هي متخصصة في المونتاج والجرافيك وكده، فطبعا هتروح له. لكن لو انت طالب في لابات تانية بسعر اقل تقدر انها تديك امكانيات هتسد احتياجك في الموضوع ده. من ناحية بقى تاريخ الاصدار، فتاريخ الاصدار الام 2 كان في 2022، انما الام 1 كان في 2020. يا رب اكون حاولت اغطي لك كل حاجة عن الماك بوك برو الام 2. لو انت مهتم بمنتجات ابل وتحديثات ابل، كنت عامل فيديو عن تحديث اي اس 18 اللي هينزل في شهر 9. لو انت عايز تشوف ايه القنبلة اللي ابل عملتها في التحديث ده، هحط لك الفيديو بتاعه. ما تنساش تدعمني باللايك والشير والسبسكرايب. الجمال بتاعك يا صديقي. سلام.